باش تكون عندكم mandat من اوريفلام. السر كاين في انكم تعرضوا الفرصة على ناس اخرين وتسجلوهم معكم، سواء كانوا عائلة او اصدقاء او من نفس المدينة فين ساكنين او من اي بلاصة في المغرب، وحتى في بعض الدول خارج المغرب. هاد الناس اللي غادي تسجلوهم حتى هما بدورهم غادي يسجلوا معاهم ناس اخرين. هاد الناس كلهم كيكونوا مجموعة، كلما كبرت كتكبر معاها ال mandat. باش تفهموا هادشي مزيان خليونا نديروا امثله. المجموعة ديالك فيها 6 الناس، يعني انت ولا انت زائد 5 ديال الناس سجلتيهم انت، ou bien سجلوهم الناس اللي مسجلين معاكم. الى كل واحد دوز على الاقل 100 نقطة كتكوني وصلت للمستوى ديال 6%، يعني كيكون عندك واحد الربح او la remise اللي كيبدا من 150 درهم. المجموعة ديالك وصلت ل 12 واحد، غادي تكوني وصلتي للمستوى ديال 9%، يعني عندك واحد الربح او la remise اللي كيبدا من 400 درهم. المجموعة ديالك وصلت 24 واحد، غادي تكوني وصلتي للمستوى ديال 12%، يعني manager كيولي عندك mandat اللي كتبدا من 20,000 ريال زائد سفريات داخل المغرب. المجموعة ديالك وصلت 40 واحد، كل واحد دوز على الاقل 100 نقطة كتولي في المستوى ديال 15%، يعني manager زائد mandat اللي كتبدا من 40,000 ريال زائد سفريات داخل المغرب. المجموعة ديالك وصلات ل 66 واحد، كتولي في مستوى 18%، يعني manager كتولي عندك واحد ال mandat اللي كتبدا من 70,000 ريال زائد سفريات داخل المغرب. المجموعة ديالك وصلت 100 واحد. ملي كنقول 100 واحد راه ما كنقصدوش انك سجلتي بوحدك 100 واحد، وانما تقدري تسجلي غير 5 ولا 6، وكل واحد منهم حتى هو يسجل 5 ولا 6، وهكا شي كيسجل شي والمجموعة ديالك كتكبر. الا كل واحد دوز commande فيها على الاقل 100 نقطة، المستوى اللي وصلتي ليه هو 21%، يعني senior manager. ال mandat ديالك كتولي فيها 120,000 ريال فما فوق زائد سفريات داخل المغرب. ابتداء من هذا المستوى 21% كتولي مؤهل لل titre ديال directeur، وكيبداو ارباح وامتيازات منهم شيكات زائد سفريات داخل وخارج المغرب. قبل ما نختم الفيديو ديالنا كاين بعض الملاحظة: 6%، 9%، 12%، 15%، 18%، هادو راهم مستويات في اوريفلام والنسب اللي بيهم كتحسب ال mandat الشهرية. manager زائد senior manager زائد directeur والقاب.